Bonjour. السلام بنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هاد la vidéo. اليوم غادي ن partager معكم النهار ديالي كامل كيفاش غادي يدوز. في الصباح ما هضرتش معكم، كنت مشيت عند الطبيب، درت هكايا les analyses ونيجيت باش نصاوب فطور. قبل كنت المخبز، خديت باكيطه وغادي نصاوب الفطور دابا ensemble. خديت هنايا بيضة ضربتها وغادي نزيد ليها هكا توابل باش تجي شي شوية بنينه. Alors غادي ندير الملحة ديال الهيمالايا، كنستعملها، كيقولوا انها زوينة ولكن كنستعملها الاخرى العادية صراحة. المهم تقولوا لي في les commentaires شنو كتعرفوا على الملحة ديال الهيمالايا، واش زوينة ولا لا. صافي غادي ندير شوية ديال البزار هكا غير باش نلذذ البيض ما يجيش هكا بشوية زافر. المهم ندير غير شوية وغادي ندير. شوفوا انا اي حاجة كنستعملها كنعاود نردها لبلاصتها باش ما تكونش عندي الروينه. غادي ندير الدام، ما عرفتش هو زعتر ولا زعتر. المهم حاجة وحده اللي نسيت ما جبتش هي les herbes de Provence. انا غندير persillade، فيها persil، تومة، المهم بزاف ديال اللعيبات. شوف انا اي حاجة كنديرها كنردها. صافي غنخلط داكشي كامل. الفطور غادي نديرو ساهل حيت اصلا جيت راكم عارفين التحاليل كيبغيكم تكونوا ما فاطرينش وداكشي كامل، جيت في المود ديال الجوع. صافي غنضربها مزيان، غادي ندير شوية ديال الزبيته في المقله وغادي نخليها. غادي ندير الحليب شوية في البيض، كنت نسيتو في الاول غادي نزيدو دابا. المهم تتقولوا لي عاوتاني في les commentaires كيفاش نتوما كديروا الطريقة ديال هاد الاكلة العجيبة. صافي موراها غادي نبقى نغطس داك الخبيزات في البيض وغادي نحطهم في المقله. كنت كندير انايا الزبدة ولكن كيجي داك le goût ديال الزبدة prononcé في هاد الخبيزات، داكشي علاش درت هاد المرة غير الزيت. وهذيك البيضة اللي كتشوفوا تماك كنقول الا ما كفانيش هادشي هذا غادي نزيد هذيك البيضة الاخرى. صافي كنبقى بحال هكا كتغمسوهم في هذيك البيض والحليب والتوابل. المهم بالنسبة للتوابل ديروا نتوما اللي بغيتو، ولكن هكا كيجيو زوينين بزاف. وانا شنو كندير، انا كنقليهم من كاع الجهات ماشي غير من الفوق من التحت، كنقليهم من كاع الجهات وكنخليهم vraiment حتى كيتحمروا وهكا vraiment كيوليو محمرين بزاف. انا غادي نوريكم فاش غادي يطيبوا كيفاش غادي يجيو. غادي ناخذ العصير، المهم حيت انا كنشرب غير العصير في الصباح. Voilà كيفاش كيجيو البنات، كيفاش كيجيو هكا محمرين زوينين. بنات هاد الايام كنت خديت هاد ال complément alimentaire ديال la levure de bière. انا ما عنديش expérience زوينة مع هاد levure de bière حيت كنت خديتها في 2018 بحال هكاك 2019 وما وفقتنيش بمرة. يمكن انا ما كنتش كنستعملها كما خص، ولكن المهم اللي شجعني اكثر على انني نعاود ناخذها من هاد la marque هادي c'est que دايرين فيها vegan و 100% bio je sais pas quoi. المهم انا غادي نجربها. تما كاتبين ongles et cheveux، انا خديتها على وديه الشعر ماشي على وديه الضفر حيت مع الخريف كيطيح لي شعري بزاف. المهم غنجربها وغنرد عليكم. مورا ما جمعت la cuisine وغسلت الماعنات غادي ندوز هنايا باش نجمع le salon. غادي تشوفوني تما كندير un peu de coloriage حيت في les mandalas، حيت كيقولوا بان كينقصوا le stress وكيعاونوا على التركيز وبزاف ديال الحوايج. المهم انا j'adore pour le moment مرة كنلون. صافي غنجمع le salon حيت هنا فين كندوز la majorité ديال الوقت في الليل. غتكون ما فهمتوا والو حيت في la vidéo داكشي مزروب، وحتى انا براسي كان النهار ديالي مزروب. كنت دخلت وفطرت، موراها جمعت الدار، موراها تغديت وهنايا خرجت. دابا راه تكون شي 3 يمكن، وجيت عند dentiste. المهم ماشي شي حاجه، mais c'est juste pour un contrôle وصافي. المهم باش نشرح لكم كيفاش. بنات شوفوا، قلت ضروري خصني ضروري نصور لكم هنايا في ال cabinet شنو دايرين. شوفوا شنو دايرين داكشي ديال الهالوين، قريعات وداكشي كامل. وفراسكم حتى فاش كنت دخلت ما عرفتش واش بانت في la vidéo الصور ولا لا، mais انا غنهبط دابا وغادي نوريكم. كانوا حاطين هكايا في l'entrée واحد، عرفتوا داك ال style فين كيجمعوا الحلوة اللي كتكون على شكل قريعه. المهم الا بانت في la vidéo انا راني هابطة دابا هنا l'ascenseur وغادي نشوف واش غادي تبان. ها هي البنات، شفتوها؟ زوين هادشي، كيعجبني فاش كنمشي لشي بلاصة وكنلقاهم دايرين هادشي هذا. المهم دابا غادي نرجع للدار باش غادي ناكل حيت vraiment عييت، وغادي نرتاح واحد شي شوية، وموراها غادي نبدل حوايجي حيت في الليل غادي يكون يتحرك البرد. غنبدل حوايجي وغادي نعاود نخرج، غادي نمشي لل supermarché. المهم هانتوما معايا، شوفوا هاد الالوان ديال الشجر كيحمقني، شوفوا الطبيعة. البنات by the way خليو لي في les commentaires شنو تبغيو تشوفوا في les vidéos، شنو بغيتوني نصور لكم، شنو بغيتوني نوريكم. المهم اي حاجة جات تكون في بالكم كتبوها لي في les commentaires باش انا نعرف شنو le contenu اللي بغيتو تشوفوا.